مرحبا بكم في قناتي الخاصة بالعقارات. لا تنسوا لايك والاشتراك وضغط على الجرس ليصلكم كل جديد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا أخوتي، تبارك الله عليكم كبارا وصغارا، تبارك الله الناس ديال الوطن خارج الوطن أينما كنتم، أهلا وسهلا بكم في قناة العقارات طنجة. مرحبا بكم وألف مرحبا. شوف اليوم عاودتكم الفيديو ديك البارتما. شوفوا تبارك الله، حنا تبارك الله دابا في طنجة اليوم عندنا الجو مسحب. شوفوا تبارك الله بارتما كتواجد ال troisième، كاين مصعد خاصو غير يعني كاين مصعد، كاين الحارس ديال باب العمارة. الشقة تبارك الله هي هذه، كيف كندخلو كنتلقاو هاد الصالة تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن غزالة. كيف وريتكم الفيديو في الأول الباب ديال العمارة كاين تما المحاذق، كاين واحد الديكور مزيون تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. واللي بغى شي حاجة يتواصل معايا إن شاء الله، وبارطاجيو الفيديو مع أحبابكم وأصحابكم والناس اللي عزازين عليكم. وحنا دائما علينا بالجديد إن شاء الله، وحنا في الخدمة للجميع. شكر الناس اللي كيتواصلوا معنا بزاف بزاف، والناس حتى هما اللي ما كيتواصلوش معنا كنقول لكم مرحبا بكم، دخلوا عندي لقناة العقارات طنجة. جينا هنا هاد الصالة كتلقاو هاد التراسة هادي تبارك الله، التراسة ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا على منظر من ناحية ديال الشمس أو من ناحية ديال الضوء عندك من الصباح حتى العشية. الصراحة الله، يعني الإنسان يجي في المغرب يشوف، يعني قبل المغرب غادي يجيب راه ضاوية. شوف على تيراسات تبارك الله، وكاين باقي البني فوق منا، يعني هذه ديال ال troisième، كاين quatrième هذا الطابق الثالث، وكاين الفوق الرابع. هذه تبارك الله ما شاء الله التيراسة فيها 20 متر، هنا كاين 20 متر ديال التيراسة المجموعة هي هذه. شوفوا تبارك الله جامعة محمد الخامس هي جهة ديال المكسيك، راه هي الإطلالة غزالة، العمارة هم هنايا حتى هما قرابين ما شاء الله. اللي كيعجبو القرب ما غادي يشد الطاكسي ما غيشد والو. كاين هنا صراحة الله الهدوء والراحة ما شاء الله، الإنسان غير يدخل هنا سبحان الله العظيم كيرتاح صراحة الله نقولوها، كتحس بواحد الراحة، ما كاين صداع ما كاين غوات. غادي تجيني هنا مع سيدي. شفنا هذه هي الصالة، خليكم مع الفيديو، تبع الفيديو حتى الاخر. هنا اللي بغى شي وحده شي شقه في الطابق الاول كتواجد هنا قريبه، الطابق الثاني بلا مصعد بلا l'ascenseur، ال métrage فيها شي 83 متر. اللي بغى حتى هي يتواصل معايا، والثمن ديالها نعطيه الثمن باش كتبقى، لان هذه همزه، انا كنبان لي هذه مع هذيك همزه، يخرج 83 متر وبلا مصعد وقريبه على هذه. راه مولاتها كتطلب اخر الثمن 130 مليون، 130 فيها 83 متر. هذه تبارك الله فيها 128 متر، فيها 108 متر ساكنة و20 متر ديال التراسه. كيف جينا هنا كنلقاو هاد البيت هذا على اليمين. شوفوا البيت تبارك الله، شوفوا الضوء ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا تبارك الله بيت النعاس كبير، فيه واحد الباركوم هنا كتشوف الجهة هذه الشمس عندك النهار. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. وتشوفوا تبارك الله هاد الشتا تبارك الله اللي دازت كاملة، وهاد الخيرات ديال الله الحمد لله والشكر لله على النعم الله سبحانه وتعالى، نحمده ونشكره دائما. ما كاين برودة ما كاين حتى حاجة. شوفوا تبارك الله هذا بيت النعاس الثاني، جينا هنا نلقاو هذا بيت النعاس الثاني ما شاء الله. شوفوا هنا بيت النعاس إسند الأطفال ما شاء الله الوليدات. من هنا هاد الباب كتخرج الباركو، بيت النعاس هو هذا. شوفوا تبارك الله كاين عندك فيه تعدلو موطع البلاكارات ديالو، راه كاين هنا. شوفوا ها هو، هذا هو الموطع ديال البلاكارات اللي بغى يعدلو البلاكارات ديالو داكشي moderne. كاين مطعوم، ماشي غادي تحفر ولا تهدر شي حاجه. الانسان يجيب غير العبار وغادي يعدل ان شاء الله. وكل واحد الذوق ديالو، وكل واحد شنو كيعجبو، وكل واحد الفكرة ديالو. غادي نمشي معكم ان شاء الله الكوزينه، واول ما ندخل الكوزينة غادي نمشي ندخل الطواليت وغادي نقطع الهضره. هذا هو الطواليت. غادي نمشي معكم دابا الكوزينه، بحال اللي قلت لكم الطواليت وهذا. غادي ندخلوا الكوزينه، راه ماشي شاده في الكوزينة باش تعرفوا شنو كاين. انا قلت لكم الجو مسحب، هانتوما كتشوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. كوزينه يمكن الانسان يغدا بيت ديال النعاس، بيت النعاس الاطفال الثالث، وكوزينه خارجه في ديك التيراسه، ويعمل تما واحد الكليسه ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني داكشي عجيب. شوفوا تبارك الله. وكاين العلو تبارك الله 2 المتر يعني وزيادة، تقريبا 2.5 متر، ماشي حانيه. شوفوا ما شاء الله، هذه هي الكوزينة تبارك الله تبارك الرحمن. فيها هاد الباركون اللي هنايا حتى هو باركون هنايا. شوفوا تبارك الله كيطلب بيت النعاس، الكوزينة ما شاء الله تبارك الرحمن. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا ان شاء الله، سواء في المدينة او لا فيما بغى، حنا في طنجه ان شاء الله. وكاين عندي واحد البارتما حتى هي غير قريبه هنايا، موجودة في ايبيريا، اللي بغى يتواصل معايا. وباش نعطيكم الثمن هادي، الثمن هاد البارتما هادي، هاد الشقة كتبقى 120 مليون، وفيها واحد شوية ديال المفاهمه، غير شوية. الله يجازيكم بخير، باش الانسان الا شاهد الفيديو ديالي وبغاها يتواصل معايا. قضية ديال المفاهمه، انا كنقول لكم 120 مليون فيها غير واحد شوية ديال المفاهمه، ماشي بزاف، يعني واحد شوية. اللي بغا يتواصل معايا، ما بقى لي الا نقول لكم تبارك الله عليكم، وشكرا وبارك الله فيكم، والله يعطيكم ما كتمناو، واللي خصو شي حاجة الله يسرع له يا ربي، والله يبارك لكم في الصحة والعافية وجميع الناس. شكرا، حياكم الله.